حبيبات ديالي، غنعمل الحريره. شوفوا، هنا درت مطيشه والبصله، وهنا عندي الحمص والكرافس والقزبر والعظيمات باش نعمل الحريره. هنا غادي ندير الزيت. هانتوما هنا عندي توابل مع، شوفوا هاد المطيشه، دابا غنهزها وغنطحنها هكا. هانتوما من بعد ما طابت ديك المطيشه في وسط الحريره، غنطحنها بال mixeur هكا ونزيد عليها الصلصه، من بعد نرجعها في الكوكوط. وهنا من بعد ما طحنتها، غادي نزيد عليها هاد المطيشه ديال الحك هكا، غنزيد عليها هاد المطيشه ديال الحك وغادي نحركها ونديرها في الطنجره هنايا هكا. غادي نزيد عليها الماء طايب هكا. دابا غادي ندير لها الطحين هكا. هنا غندير الشعرية هكا. ها هي الحريره ديالي، واعره.